يأتي هذا الرد في وقت أكد فيه رئيس كتلة سائرون النيابية صباح الساعدي أن البرلمان في حالة موت سريري في ظل الرئاسة الحالية للمجلس واندكاكها في المصالح الشخصية والحزبية والفئوية. وأوضح الساعدي أن إصلاح البرلمان عملية حتمية حتى لو بقي يوم واحد من عمر الدورة، مشيرا إلى أهمية البدء سريعا في عملية الإصلاح النيابي الشامل لإنقاذ أهم مؤسسة تشريعية ورقابية في الدولة التي تمثل حجر الزاوية في النظام السياسي الحالي من الضياع، لافتا إلى أن الحل الوحيد هو استئصال الورم الذي يعيق تقدم عمل البرلمان.